السلام عليكم، هايدا immobilier عبد واحد. قالوا جمع واحد l'appartement dans un R+2 escalier privatif بالدروج غتكون شي تقريبا 145 متر، sans escalier غتكون تقريبا شي 112 113، قريبه للنجد. appartement ديالنا هي هادي، كبيرة تبارك الله، فيها بيوت كبار. مع الدخلة تلقى واحد ال salle de bain مازال ما ركبش le sanitaire. كاين واحد la chambre او لا صالون، عفوا، الصالون هو الاول. الشراجم راه 2 مترو على مترو. هذا المراح، راح هو هذا. غادي نلقاو la première chambre هي هادي، كبيره. هاد المقاول ركز على البيوتا، عطاهم المساحه. l'appartement راه في ال deuxième étage، effectivement deuxième étage. ثمن مناسب. هذا ال parental فيه salle de bain ديالو، تقريبا suite تبارك الله، تقدر دير فيه اي بيت نعاس، يعني من ناحية الابعاد ديالو، يعني يمكن تخير على دير اي بيت نعاس يقدر يجي في هذه البلاصة هذه. bon، placard، المراح كيبان هنا. غنزيدو غنلقاو واحد ال chambre اخرى هي هادي، عندها placard. appartement مزيانه، عندها حقها من الشمس بطبيعة الحال. هنا les deux chambres، troisième chambre تيتال. غنجيو الكوزينة، الكوزينة هي اللي زوينة بزاف، فيها المساحة كافية باش تكون cuisine الطبخ طبعا، بلاصة la machine à laver، la machine à vaisselle. كوزينة مشات حتى لهنا على شكل L، وعطاتنا هاد الجلسة هادي، عطاتنا هاد الجلسة هادي. كوزينة كيفاش كتبان من هنا، كبيرة تبارك الله، كبيرة تبارك الله. أهم حاجة فيها بلاصة جلوس، فيها salle à manger ديالها. إذن هذا هو هادي l'appartement ديالنا، deuxième étage هي اللي disponible دابا. finition راه هو هذا، شفتوه. مرحبا بكم.